سلام ومرحبا بكم معايا في ثاني فيديو من بعد الرجوع ديالي اليوتيوب. وكنعلمكم من دابا la vidéo ديال اليوم غادي تكون طويلة طويلة بزاف. اعتبروني وحده من العائلة اولا صاحبتكم، غادي نوريكم المشتريات ديالي كاملين. والا كنتي future maman حتى انت باغا ديري la liste ديالك ديال ال naissance اللي تكون minimaliste وفيها غير الاساسيات ونسهل عليك الخدمة باش ما تبقيش تقلبي في كل فيديو، جمعت لكم كلشي فيديو وحده. غادي نوريكم كلشي de A à Z وعلاش خديت كل حاجة وعلاش كاينين شي حاجات بالنسبة لي انا ماشي مهمين ما خديتهمش. والا بغيتو تكتفيو غير بهذا الشيء ثقوا بيا غادي يكون عندكم كاع داكشي اللي غادي تحتاجوه. غادي نبدا لكم ب les produits soins هما الاولين، من بعد غندوزو للحوايج، من بعد غندوزو la chambre، داكشي اللي كيخص le bain وداكشي اللي كيخص ملي كنكونوا خارجين. وانتم ما عليكم غير تسكرينيو باش تكون عندكم فكرة على داكشي كامل اللي غادي خصكم تشريو. اول حاجة غادي نبدا لكم بها هو هذا ال produit هذا ديال التصبين. غادي نبقى نصبن به الحويجات ديال ال bébé و surtout اول تصبينه غادي نديرها ليه. خديت هاد la marque هادي Persavon ديال المشماش، ريحتها زوينة زوينة بزاف، كلشي كيهضر عليها بزاف د المرات، كتكون en rupture de stock. ومشيت شميتها في supermarché عجبتني وقلت ناخذها. كاينين بزاف ديال les marques، كل واحد ياخذ داكشي اللي كيرتاح فيه. وخديت l'adoucissant في ديال اللوز، بغيتهمش يكونوا بجوجهم بنفس الريحه، هذا عجبني وحتى هذا عجبني وقلت علاش ما ناخذش كل واحد فيهم في ريحه في شكل، ما عرفتش عجبتني بزاف. وواحد الحاجة قالتها لي وحده من المتابعات ديالي في انستغرام، قالت لي ملي تصبني الحويجات ديال ال bébé ما تنسيش تصبني ديما تنتيا حوايجك معاهم. وهاد الحاجة هذه normalement logique، ما عرفتش علاش انا ما فكرتش فيها، surtout الا كان ال bébé هو حوايجو مصبنين بهكا، ولا كنا كنديروا رضاعه طبيعية وحوايجنا حنا مصبنين ب des produits اخرين بحال حتى حاجة ما درناها. بالنسبة les produits soins اختاريت جوج ديال les marques، Mustela و Biolane. ما عرفتش علاش البنات كياخذوا soit هاد la marque soit هاد la marque، وهو ماشي interdit الا خلطناهم بجوج. بالنسبة لل Mustela خديت فيها gel lavant doux، هذا بالنسبة للشعر و le corps. خديت هذا ال format هذا وخديت حاجة من الحاجة. غادي تشوفوا بلي انا ما عنديش داكشي ديال stock، نبقى نستوكي نستوكي، حيتاش ما كنبغيش تعمر ليا الدار هكا بزاف ديال الكراطن، وفي نفس الوقت تقدر شي حاجة ما توافقش ال bébé وغنصدقوا شاريينها غير مضيعين فيها فلوسنا. بالنسبة للغسيل احسن حاجة هي نغسلو غير بالماء والصابون، ولكن مع التجربة ديالنا الاولى كنبغيو نتهلاو في راسنا حتى حنا ونتهلاو في ال bébé ونشريو بزاف ديال الحاجات. هادو غادي نديرهم المرة الاولى، الا وافقوه مزيان، ما وافقوش غادي ندير الطريقة التقليدية العادية. المهم هاد l'eau pure ديال Biolane كيهضروا عليها بزاف، كنحلو غير هنايا وكنبقاو نبركو تيخرج لينا في القطن، كيخرج لينا هذا الماء هذا وكنبقاو نمسحوا به. بالنسبة les carrés ديال القطن هما اللي انا غادي نبقى نمسح بهم، وكلهم كينصحوا هنايا نبقاو نمسحوا ب les carrés ديال القطن. les lingettes حتى هما خديتهم غنوريهم لكم من بعد، ولكن هذوك غير ملي نكونوا خارجين. اهم حاجة هي تكون مكتوبة فيهم bio و sans blanchiment au chlore، هذه اهم حاجة. خديت mode enfant la marque Leclerc بالنسبة للناس اللي ساكنين في فرنسا، Caribou، وكاين حتى ديال la marque Biolane. خديت هادو كاملين غير باش نجرب نشوف اين وحدين كيبقاو بزاف، اين وحدين ما كيتفرتتوش، واخا normalement كلهم كيقولوا عليهم زوينين. المهم الحاجة اللي غادي توافق هي اللي غنبقى ناخذ منها بزاف، واخا ما كينصحوش بزاف le liniment. كيف ما قلت لكم انا التجربة ديالي الاولى بغيت ناخذ كاع les produits اللي انا مشهياهم، وخديت هذا حتى هو ديال la marque Biolane. normalement هذا بوحديتو كافي، ولكن هذا كيمسح الا كنا خارجين. واهم حاجة علاش خديته حتى هو كيرطب وكي protéger باش ما نبقاوش كل مرة نديرو crème de change. normalement كيعاون حيت فيه زيت الزيتون، ولكن ما خاصناش نكثروا منه. بالنسبة la crème de change حرت ما بين Bepanthen و Biolane، خديت حتى هي من Biolane، ومن بعد غادي نشوف الا ما وافقاتش غادي ناخذ وحده اخرى. وهذه crème hydratante بالنسبة للوجه وحتى le corps. علاش اصلا انا كنحماق على la marque Biolane، على هاد l'eau de toilette. ملي كانت خالتي كتجي عندنا للمغرب قبل ما نجي انا لفرنسا، كنت صغيرة، كيجيو كتجيب معاها وليداتها، وكنبغي كنقول لها خليني نعاونك، كانوا كيعجبوني نتهلا في الدراري الصغار ونغسل ليهم وندوش ليهم، وكانت ديما كدير لهم هادي وكتعجبني ريحتها، كنحماق عليها، وقلت ضروري ناخذ منها. المهم نقدروا نديروها على شكل parfum bébé، ريحتها زوينة فيها ريحه ديال les bébés، ونقدروا نمشطوا بها حتى الشعر، كديري شوية في la brosse وكتمشطي. حتى من les lingettes خديتهم la marque Biolane. المهم خديت غير جوج دابا حتى نشوف من بعد غادي نبقى نشري هذوك اللي كيكونوا à base d'eau، بالنسبة للخروج كيكونوا plus pratiques. المهم ملي كنت في ال magasin كاينه غير Biolane خديتها غير هي، من بعد غادي ناخذ الاخرين وندير منهم stock. والحاجة اللي غنبقاو نستعملوها يوميا يوميا باش نغسلوا العينين ديال ال bébé والنيف surtout الا تخنق هو le sérum physiologique. هذا خاصنا كيف ما كانت la marque راه بحال بحال كتكون فيهم نفس الحاجة، خاص يكون عندنا stock منه في الدار. pour l'instant انا خديت منه غير وحده، وخديت معاها mouche bébé manuelle. كاينين بزاف ديال البنات كياخذوا électrique، الصراحة زوين pratique، يقدر يكون pratique، ولكن كل مرة خاصك تشارجيه، يقدر. المهم انا les raisons ديالي علاش ما خديتوش حيتاش خصني كل مرة نشارجيه، منين تبغي تستعمليه شي مرة يقدر يخلع ال bébé ويخاف منه، كيدير صوت مزعج. هذا اللي خديت كيجيو معاه. 4 ديال les embouts. وضروري كيخصنا ناخذوا كل مرة ملي يتسالاو نبقاو ناخذوا وحدين اخرين. هادو فيهم 10، فيهم 10، وملي غيتسالاو نبقى نشريهم. غير هو قالت لي قبيلة la sage-femme، قالت لي ما خصكيش ديريه يوميا يوميا حتى تشوفي bébé تخناق وديري les sérums هو الاول، وحتى الا ما تمشاش معاه عاد ديري هذا، حيتاش كيبقى يقدر يجرحهم. دابا غادي ندوزو la douche، واول حاجة غادي نبدا لكم بها هي les capes de bain. خديت منهم جوج من Kiabi، كاينين في Primark، كاينين في بزاف ديال les marques. انا اول بلاصة مشيت ليها خديت منها، خديت هادي في هذا اللون وخديت هادي. هادي تحلات، غادي نوريكم كيفاش كيجي الشكل ديالها بحال هكا، وكتجي كبيره. ترمومتر حتى هو من الاساسيات، خديت هذا ديال Avent. هذا كيدير لينا الحرارة ديال الماء وحتى ديال la pièce اللي كيكون فيها bébé، la chambre ولا فين ما كان، كتعطيك درجه الحرارة اللي كاينه في الغرفة اللي تيكون فيها. بالنسبة la baignoire كومونديتها وقريبه توصلني. خديت هذه ديال Twist Shake. الناس اللي ساكنين هنايا في اوروبا غادي تكونوا كتشوفوها بزاف في les pubs. شفتها شحال هادي، انا قبل ما نكون حامله طلعت لي واحد النهار وقلت هذه غادي نخليها عندي ناخذها. كاينه كتباع غير بلا رجل، بلا زعما ما ديروها على الرجيلات ديالها باش تبقاو واقفين، ولكن انا je préfère ناخذ هذه باش ما نبقاش نتحنى بحال هكا. ولا نقدروا ناخذوا baignoire عادية ونديروها فوق شي طابله هكا ونغسلوا بها، حيت اصلا en général ملي تيكون البرد كندخلوا ديما كندوشوا ال bébé في شي بلاصة كتكون دافيه، فوق الطبلة حتى هي مزيانه. وانا هذه كاينه واجدة قلت ناخذها. اهم حاجة كيف ما كانت على رجليها ولا فوق شي بلاصة اخرى، المهم ما نبقاوش نغسلوا ال bébé وحنايا محنيين، حيت مع المدة غادي نبقاو نحسوا يبقى يضرنا ظهرنا وداكشي. واحد الحاجة نسيت ما وريتهاش لكم، كومونديت هاد les flacons pompe اللي غنبقى ندير فيهم الماء والصابون. وحده غندير فيها الماء والصابون، وحده غندير فيها غير الماء. غيبقاو يكونوا حدايا في البلاصة اللي انا كنكون فيها، باش من بعد منين غادي يتسالى هذا je pense غادي نبقى ندير الماء والصابون احسن. المهم من بعد غادي نشوف كيفاش غيجي داكشي، وقلت ناخذهم من دابا يبقاو عندي. الا لاحظتوا ما خديتش هذيك la trousse اللي تيكون فيها كلشي كاع داكشي اللي غادي نحتاجو بحال المقاس، la brosse وداكشي كامل. غادي نوريكم غير شنو خديت هنايا. كومونديت من Temu. المهم هاد ال sac هذا كومونديتو اللي غادي ندي معايا la maternité، من بعد نهضر لكم على هاد ال sujet بوحديتو. خديت معاهم هذا باش مثلا نبقى نديه معايا الا كنت بغيت نبدل ليه في شي بلاصة كنت معروضة ولا خارجين ولا في الطوموبيل ولا هذا. خديت la brosse اللي كتكون مصايبه من les poils de chèvre، هذه تتكون رطيطبه رطيطبه بزاف. واهم حاجة هي الضفار، حيتاش les bébés كيتزادوا بالضفار طوالين كنخافوا يتخبشوا، داكشي علاش خديت هاد la lime هذه حتى هي من Temu، تقدروا تلقاوها في Shein، في امازون، فين ما بغيتو. كتبركي غير هنايا كتشارجا وقيله ولا بالحجره يمكن كتشارجا، كتبركي. وهنايا كاينين فيها كاع دوك الريوس اللي غادي نحتاجو، وكتبقاي تبردي ليه الضفر باش بلا ما تقصحيه، حيت كنخافوا نقصحوهم الا قطعنا لهم الضفر بالمقص. المهم هذه هي la liste ديالي، هادشي اللي خديت منها هو اللي وريتكم، وداكشي اللي بقى ليا غنخليه لكم هنايا. ودابا غادي ندوزو للحوايج، وهاد la partie هي اهم partie حيت هي اللي كتعذب، ما كتعرفيش اش من taille تاخدي من اينا marque، شحال من pièce غادي تاخدي، اش من style ديال الحوايج غادي تاخدي، على حساب انت واش غتولدي في الصيف ولا غتولدي في البرد ولا في الخريف. هاد الحاجة هادي كدوخ بزاف وانا دوخاتني، ولكن هنايا في فرنسا كيديروا واحد القاعدة كيعطيوها لكم حتى في la liste ديال la maternité. الحاجة الاولى اللي كنلبسوا ال bébé هي ال body، على حسب الصيف والبرد. كاين شي مرة كيكونوا manches courtes، انا خديت كلشي manches longues حيتاش غادي نولد في الوقيته اللي غادي يبدا الخريف يجي. بالنسبة les tailles خديت 1 mois و 3 mois، ما خديتش taille naissance واخا يجيو شوية كبارين. حنا عارفين باللي واخا الشهر الاول دغيا تيكبروا بهم، وما بغيتش نلبس ليه شي حاجة نلبسها غير يومين ولا 3 ايام، داكشي علاش غادي ناخذ واخا يجيوهم كبار هادو. من غير الا كان ال bébé غيتزاد قليل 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 بزاف غادي نمشيو نعاود نشريهم، ماشي مشكل. ما غاديش نوريهم لكم كاملين sinon la vidéo غادي تجي طوال من القياس. غنوريكم شوية من 1 mois، شوية من 3 mois، والكميه اللي اختاريت غادي نكتبها لكم هنايا. كاين النوع اللي كيدير لبسه في النهار ويقدر ال bébé يبدل حتى 3 المرات في النهار، داكشي علاش كاين شي وحدين كيشريو 20 20 من الحاجه، 12 12 من الحاجه. انا من النوع اللي درت 7 7 من الحاجه، وكاينين شي حاجات زدت منهم شوية. المهم غادي نخلي لكم العدد هنايا حيت ما فيا اللي يعاود يحسب. المهم الا خدينا 7 من الحاجة غادي نكونوا مزيان، يعني 7 ديال les bodys و7 ديال les pyjamas، بحال غديري لبسه في النهار، ولا لبس 3 ولا 2 في النهار كل مرة يبدل، نقدروا نديروا تصبينه ونعاودوا نصبنوا 2 مرات في السيمانة ماشي مشكل. المهم ما ناخذوش من فوق من 10، فوق من 10 كتسمى شرينا اكثر من القياس. وديال 3 mois ماشي مشكل الا خدينا منهم اكثر، حيت ال bébé كيبقى يلبسهم مده طويلة، يعني واخا نشريو حوايج كثار غادي يبقى يبدل فيهم حيت غيلبسهم مده طويلة. الشهر الاول ما كيلبسوش فيهم كاع بزاف، vraiment كيلبسوا 2 سيمانات حتى 3 maximum. بحال دابا هادو مثلا ديال 3 mois وحتى هما من Kiabi. منين تاخذوا des bodys ولا des pyjamas خذوا من 2 ديال les marques ولا 3 باش تقارنوا بيناتهم. بحال دابا مثلا انا هادي 3 mois ديال Kiabi. وهذه 3 mois ديال Tape à l'œil. ديال Tape à l'œil، c'est vrai هو la qualité ديالهم احسن وكيتجبدوا، ولكن انا جاوني شوية صغارين، يعني غيجيو شوية مزيرين على حسب le poids ديال bébé، ولكن بالنسبة les tailles هادو صغار بزاف من 3 mois ديال Kiabi. نكملوا في الطريقة ديال اللباس. كنلبسوا ال body هو الاول، من موراه كنلبسوا البيجاما. و فاش كيكونوا les bébés يلاه تزادوا، بحال دابا الا كانوا في الدار نقدروا نخليوهم غير هكا، ولا بغينا اللبسه تجي زوينة ولا كنا خارجين، وفاش يلا كيتزادوا هاد الحاجة هادي كيطلبوها لينا في la maternité، ضروري كتاخدي واحد جوج ولا ثلاثة ديال les gilets. انا خديت taille 1 mois، خديت جوج، وغناخد taille 3 mois جوج. هاد les gilets هادو كتلبسيهم من فوق بيجاما، هذا كديريه من فوق هادي، وعاد كديري تقاشر les moufles وكديري ال bonnet. بالنسبة les bonnets مازال ما خديتهمش. المهم راه قلت لكم غندير لكم la liste ديال شنو خديت وشنو اللي مازال خاصني. les gilets اللي خديت انا، هذا خديته من اوركسترا في البيج، هادو بجوجهم taille 1 mois، وغادي ناخذ جوج اخرين taille 3 mois في لون اخر، وهذا في البيض. الا شرينا غير هادشي في الحوايج راه كافي. وعاد كاينين الناس اللي كيشريو les ensembles، كيشريو les tenues de sortie. بحال مثلا انا مازال ما عرفتش واش غنشري ولا لا، ولا غنخرجوا غير بحال هكا ونلوي عليه شي حاجة باش يكون سخون مزيان، حيت اصلا هذه لبسه زوينه، كنشوف انا بلي لبسه زوينه. ولا نقدر نشري ensemble، بحال دابا الا كانوا غيجيو عندنا الناس، نعرفوا على شي ضياف جاو عندنا باش يشوفوه، نقدر نشري واحد جوج لبسات ولا غير وحده taille 1 mois، وجوج ولا غير وحده taille 3 mois. هاد الحاجة هادي اللي مازال ما قررتهاش، ولكن les gynécos، les sages-femmes ديما تيقولوا لنا خليوهم غير بال body، بالبيجاما و gilet من الفوق، كيكونوا هكا مرتاحين بلا ما عاد نبقاو نلبسوا لهم شي حاجة هكا اللي كيخنقوهم، حيت اصلا ما كاينش اللي غيشوفوهم. وفي نفس الوقت واخا تشري واحد la tenue اللي غادي تخلصي فيها بزاف، تقدري يلبسها غير جوج ديال المرات. بالنسبة les pyjamas خديتهم كاملين في الاول en velours. خديت القياس اللي غناخذ في 1 mois و 3 mois. انا حبست عند 3 mois، داكشي ديال 6 mois، 9 mois حتى من بعد. vraiment غير هادشي وراه بزاف. كيف ما قلت لكم كلهم خديتهم en velours. المهم ديال 3 mois غادي يكون بدا كيدخل عندنا البرد مزيان، لبسوهم en velours. ولكن la sage-femme اللي كندير مع les cours de préparation à l'accouchement قالت لي بما انك غتقدري تولدي في الاخر ديال 8، الاول ديال 9، شي مرة كيكون مازال سخون الحال، زيدي واحد ثلاثة ديال البيجامات في ديال القطن. وانا نمشي خديت هادو من اوركسترا، حتى هما كيتحلوا من القدام، ولكن هاد المرة بالسلسلة وماشي بدوك الطريطيقات. هادو دابا 1 mois، ولاحظت باللي 1 mois ديال اوركسترا كبر من 1 mois ديال Kiabi، ماشي مشكل. المهم هادو ديال القطن خديت منهم ثلاثه، الا احتاجهم كان سخون الحال غنلبسهم، sinon ديال ال velours. ها هانتوما كيف ما شفتوا، هادي 1 mois en velours ديال Kiabi، وهادي 1 mois ديال القطن من اوركسترا. شوية هادو واسعين على هادو. بالنسبة les chaussons، صبيبطات وداكشي كامل ما خديتوش. 1 mois، 3 mois غيبقى يلبس غير البيجاما ومن فوقها تقشرات باش يكون هو مرتاح. تقشرات خديت هادو فيهم ثلاثه، و les moufles خديت هادو فيهم جوج، كافيا. خديت des bavoirs من Kiabi، هذا يجيو فيه خمسه. D'ailleurs les filles، كلشي خاصو يكون مصايب بالقطن. ونسيت ما وريتكمش les langes اللي خديت من كومونديتهم من Temu، هادو 100% ديال القطن. خديت وحدين كبار، هادو غادي نبقاو نحتاجوهم بزاف، من نكونوا كنرضعوا نغطيو بهم، منين كتكرعي ال bébé كديرهم فوق كتفك. المهم عندهم بزاف ديال الاستعمالات، تقدري تفرشيهم وتحطي فوقه، المهم بزاف. خديت هاد la taille هادي، ما عرفتش شحال الصراحه. المهم هادو كيجيو كبار، هذا تيجيو فيه ثلاثه، حليت معكم واحد. وخديت اللي شوية صغار، هادو شحال ما خدينا منهم شحال ما مزيان. بلاتي نوريكم، هادو شوية يمكن صغر ولا بحال بحال. هادو شوية صغر، هادو شوية صغر، voilà كيجيو هكا. وواقيلا خاصني نزيد منهم حيت خاصني ناخذ دوك الصغيورين بزاف ديال المسيح، كل مرة تمسحي كل مرة تمسحي. يمكن هما هادو apparemment تيقولوا لينا شحال ما خديتو منهم شحال ما مزيان. لا حتى هادو بحالهم، يعني نفس la taille، حتى هما كبار، ماشي مشكل. غنقدر نزيد واحد، غادي نزيد في la liste واحد 4 يكونوا صغيورين. Vraiment خذوا des langes من Temu، رخاصين بزاف بزاف بزاف. Kiabi غاليين، في بلايص اخرين كيكونوا غلا اكثر. هادو لقيتهم رخاص و100% قطن وزوينين وفيهم بزاف الانواع والاشكال و les tailles كيف ما بغيتو. البنات اللي باغيين يدوزوا la commande من Temu ولا من Shein، حيت كيكونوا فيهم حويجات هكا، كيكونوا حتى هما ديال القطن 100% وتيكونوا رخاصين بزاف بزاف. اللي كيعجبو ديما يكوموندي، وبغيتو تجربوا واش حتى هما les tailles ديالهم زوينين. بحال دابا مثلا هذه كومونديتها من Temu، بغيت غير نجرب نشوف، بغيت نشوف واش les tailles ديالهم زوينين ولا لا، وخديت هذه ديال 6 mois. normalement ما غاديش يحتاجها دابا. فاش كومونديت هاد les langes وداكشي الاخر اللي كومونديت من عندهم، les trousses، نجرب الحوايج ديالهم، و vraiment la qualité زوينة ورخاصين رخاصين بزاف. بالنسبة la gigoteuse، خديت هادي من اوركسترا وغادي نزيد واحدة اخرى في لون اخر. ضروري ناخذ منهم جوج، حيت هذه هي الحاجة هي باش كيتغطى ال bébé. ضروري الدراري الصغار كينعسوا غير بهذه بوحديتها. الا كان سخون الحال كيتحلوا من هنا، غادي نحيد لهم les manches، تبقى بوحديتها. وفي البرد، هذه من 1 حتى ل 3 mois، من naissance حتى ل 3 mois، غناخذ جوج. ومنين غادي يكبر شويه، ملي تولي 6 mois، غناخذ عاوتاني جوج اخرين، على حسب واش كيتقيا بزاف، واش كيبدل بزاف. وحده صراحة ما كافياش، حيت الا تصبنات ما يمكنش نغطيه بحاجة اخرى، يمشي يتخنق ولا هذا. ضروري الدراري الصغار كينعسوا ب les gigoteuses. بغيت نعرف واش نتوما من النوع ديال التقماط ولا النوع اللي ما باغيش يقمط les bébés. انا صراحة من النوع ديال التقماط، حيت كنعرف باللي الا قمطنا الدراري الصغار كينعسوا مزيان، كينعسوا مرتاحين، وما كيكونش انهم ملي كيحركوا يديهم كيلقاو راسهم كاين واحد الحاجة كتشدهم، بحال ملي كيكونوا في الكريشه. وخديت هذه من امازون، شوفوا فيها ثلاثه. صراحة دابا انا مازال ما حليتهاش، غنحلها دابا معاكم ونوريكم. Normalement من la naissance حتى ل 3 mois واقيلا، ولا حتى ل 6 mois، ما بقيتش عاقله. المهم اصلا هو غادي يتقمط غير ديك 3 شهور الاولى ضروري. شوفوا هادو ديال التقماط غير وحده كافيه. تقدروا تكومونديوها من Temu ولا من Shein. انا كومونديتها من امازون. ديما في امازون كيبيعوا لك جوج، ثلاثه، خمسه، غير وحده كافيه كافيه الصراحه، ولا جوج كاع maximum الا بغيتي تبدلي، ولا داك التقماط ديال المغرب عادي. المهم هادو اللي خديت، انا خديت هادو اللي كيتحلوا بحال هكا، وخديت ديال 100% قطن. شوفوا كي كتجي، كتخشي ال bébé هنايا. صراحة عجباتني، ما كانش كيسحاب لي واش شفتوا qualité ديالها زوينه. هذه ديال امازون، الا بغيتو نخلي لكم la référence قولوها ليا. شوفوا، وصافي، وكدوري كتزيري مزيان هاد الودينات هادو على حسب le poids ديال ال bébé وتتشدي هنا. دابا غادي ندوزو للنعاس و la chambre ديال ال bébé. كيف ما قلت لكم، حنايا عندنا chambre ديالنا، و la chambre الثانية هي اللي فيها dressing، ال bureau، وواحد ال canapé الا جا عندنا شي ضيف ولا شي حاجه. donc pour l'instant، بما اننا حنا مازالين هنايا، ما درتش la chambre ديال bébé، يعني ما شريتش كاع داكشي اللي غادي يخص. خديت غير commode وحده غادي نوريها لكم هنايا، ما يمكنش نمشي نهزها ونوريها لكم، غنحط لكم les photos. كاين اللي كياخذها كبيره، كاين اللي كياخذها صغيره. المهم كلشي خديته من ايكيا. خديت la commode هذه هي اللي غنبقى نبدل ليها. خديت غير commode وحده واللي فيها ثلاثه. بالنسبة للبنات، على حسب la taille ديالكم، انا فيا مترو و64. البلاصة اللي غتبقاي تبدلي فيها، surtout الا بغيتي ديري un plan allongé وداكشي، normalement حسن الا كانت مدوبله. حنا خدينا غير وحده على حسب البلاصه، ما عندناش بزاف، خديت غير وحده، وما غاديش ندير فيها plan allongé، غادي ندير فيها غير ال matelas بوحديتو allongé. ما غاديش ندير، حيتاش ما عرفتش علاش كيبقى خارج بزاف. واخا لقيت هذاك اللي كيتادابتا من امازون، كيتادابتا مع la commode Malm ديال ايكيا هذه اللي خليت لكم هنايا، ولكن كيغطي واخا هكاك، كيخصك تخلي البلاصة من اللور، يعني la commode غادي خصها تزيد شوية لقدام، وواخا هكاك ياخذ البلاصة من le tiroir، يعني الا بغيتي المجر خاصك تطلي وتجبدي. ما عجبتنيش هذيك الفكره، ما عرفتش علاش كلشي كيديرها وانا ما حملتهاش. داكشي علاش انا غادي ناخذ هذا وغادي ندير ال matelas allongé، حتى هو خديته غادي نوريه لكم. نبقى نبدل فيه. هو اصلا قال لك ماشي ديما تتبدلي ال bébé في نفس البلاصه، شي مرة كتكوني مثلا جالسة في الصالون غير خصك تبدلي ليه، شي مرة كتكوني في la chambre ديالك انت فاق في الليل وغادي تبدلي ليه. خديت هذا من Temu اللي غادي ندير فيه كاع les produits de soins، نقدروا ناخذوا بزاف. المهم انا خديت واحد غير باش نجرب، نقدر نشري واحد اخر صغير منه على حسب حتى نشوف واش غيهز لي هذا الشيء كامل. كاين اللي كديري فيه القطان، كاين اللي كديري فيه، المهم كل واحد كيدير على حسب البلاصة اللي عنده في الدار. وهذه هي اللي غادي تكون فوق la commode مع ال matelas. البنات اللي ساكنين في فرنسا، بالنسبة لل matelas allongé، خديت هذه من ايما، تقدروا تاخذوا من اي بلاصة بغيتو، غير انا خديت هذه ما عرفتش علاش شفتها عند وحده في تيك توك عجبتني. ما كتاخذش بزاف ديال البلاصه، وهذه ما كديريهاش بالطول، كديريها هكا بالعرض. خديت ليها les housses ديالها من اوركسترا، خديت جوج باش الا توسخات وحده تلقى وحده واجده. هادو بجوج، وحده la commode غادي يكون le lit. انا كنشوف باللي غير commode بوحديتها كافيه بالنسبة للحوايج ديال les bébés. le lit غادي يكون خاوي، غادي يكون فيه ال matelas ديالو حتى هو خديناه، وهذا ال protège-matelas، وخدينا معاه. Les housses حتى هما خديت جوج، هادو كاملين خديتهم صراحة من ايكيا، لقيت تما كلشي. و le lit كيبقى مع ال bébé حتى 6 سنين، يعني من بعد كنحيدوا ليه واحد الجهة ديال les barreaux وكيولي lit عادي ديال ال bébé حتى ل6 سنين. والطريقة اللي اختاريت اني نبقى نعس بها ال bébé هي في النهار غادي يبقى ينعس في ديك la chambre اللي قلت لكم، غادي نحيد من هذاك ال canapé اللي شاد لينا البلاصه، غادي ندير le lit و la commode. في النهار غيبقى ينعس تما، وفي الليل درت ال cododo. ال cododo وريتو لكم في انستغرام، المهم راه كاين ليها ما فيا اللي ينوض يجيبو، غادي نخلي لكم هنايا. حتى هو خديته من امازون. هذا كتبقاي تلصقيه مع le lit ديالك، واختاريت انا الطريقة اللي كتنعسي معاك ال bébé حتى ل6 mois. في الاول كنت كنقول غادي نبقى نعسو في la chambre ديالو، انا نبقى نوض كل مره، ولكن هاد الحاجة هادي كتعذب، وفي نفس الوقت كتبقاي خايفة ومشطونه. و l'OMS كينصحوا باش ال bébé يبقى معنا حتى ل6 mois، المهم اقل حاجة واحد 4 شهور، واخا يكون كيدير les nuits ديالو، ولكن من الاحسن يبقى يديرهم حدا les parents ديالو. بالنسبة ل le lit، في الاول كنت بغيت نخليه بحال هكاك ما ندير فيه حتى شي حاجه، ولكن في اخر لحظه، المهم كنا مشينا الاوركسترا، وشي مرة كتشوفي شي حاجة كتقولي صافي غير خلينا ناخذها، ماشي مشكل، تقدر تكون مهمه، تقدر تفيد. ودابا غادي نوريكم هاد، خديت un mobile ديال le lit، عرفتوا هذا اللي كنديروه في le lit، كتركبيه وكيبقى يدور وتيطلق موسيقى، وكيبقى ال bébé مثلا كيشوف فيه وكيلهي عويناتو باش ينعس. غادي نقرب لكم باش يبان لكم كيفاش كيجي الشكل ديالو. واحد الحاجة بالنسبة لي انا من الاساسيات هي كاع داكشي اللي كيخص l'éveil. خديت هاد l'arche d'éveil، غنوريكم كيفاش كيجي الشكل ديالها بحال هكا. هذه كاين اللي كيديرها normalement في البلاصة فين كي يبدل ال bébé، المهم هذا نقدروا نهزوه ونديروه في اي بلاصه. كاين اللي كيخليه في la chambre ديالو وفوق من ال plan allongé كيديروه، وانا بما ان ما غيكونش عندي plan allongé، يعني في البلاصة ملي نكون كنبدل ليه غنبقى نديرهم. هادو بحال هاد الحاجات هادو مهمين باش ما يملش ال bébé، خاصو ضروري شي حاجة يشوف فيها، شي حاجة يحرك معاه عويناتو. وخديتهم في le noir حيت le noir هو الالوان اللي كيركز عليهم اكثر ال bébé ملي كيكون يلاه تزاد، هما اللي كيشوف اكثر، كيشوف noir et blanc. خديت هادي خفيفة باش نبقى نحولها معايا فين ما مشيت، ولا كنتو نتوما عندكم plan allongé خليوها غير في البلاصة فين كيبدل. وخديت un tapis d'éveil، هذا راه واخا كيبان لكم صغير راه كيتحل كبير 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 بزاف. ما خديتش هذوك الصغيورين، حيت الا خدينا هذوك الصغيورين ملي كتولي عنده 3 mois كيكبر عليهم، كيخصك عاوتاني تبدلي تعطيه لشي واحد اخر وتعاودي تشري. شريت انا من الاول هذا كبير، غادي نديرو في البلاصة اللي غيبقى يدوز فيها بزاف ديال الوقت باش نبقى ندير معاه التمارين ديالو، حيتاش من الشهر الاول غادي خصنا نبقاو على حساب la motricité وداك الشيء، كيفاش يحرك عنقو، كيفاش يشوف، نبقى ندير معاه دوك les routines ديال l'éveil باش يعاون يحرك راسو، يحرك عويناتو وحتى les muscles ديالو. دابا غادي ندوزو لكاع داكشي اللي كيخص الخروج، وفاش كنقولوا الخروج اول حاجة كنفكروا فيها هي le sac à langer. هذا اللي كنت خديت من Temu، normalement ناوية نديه معايا la maternité، هو اللي كنديو معانا فيه الحويجات اللي غيلبس اول مرة و les soins و les couches وداكشي، هو اللي كتعطيه ليهم وكيبدلوا ليه. تفكرت باللي كاين عندي واحد ال sac وهو اللي غيولي sac à langer اللي غنبقى نخرج معايا، يعني ملي غادي نكون غادا للطبيب ولا غادا les rendez-vous، خارجه ب la poussette وداكشي، غادي ندير هذا اللي كان جاني cadeau شحال هادي ليا انا، ولكن هو غادي نديرو لل bébé. اللون زوين ولكن لا علاقة زعما مع les bébés. قلت عندي sac، علاش غنزيد sac اخر ونرون راسي؟ donc غادي نبقى ندي soit هذا soit هذا. هذا surtout ملي غنبقاو نكونوا خارجين الطوموبيل، غادي نشد بلاصة شوية بعيدة، ولا ملي يكون عندي les rendez-vous على حساب les vaccins وداك الشيء. فيه بزاف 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 ديال الجيوبات، ديري فيه ال biberon. كنشوف بلي sac à dos غادي يكون pratique احسن من هذا اللي غيبقى خصني نهزو هكا. هذا نديروه على ظهري وغنكون مهنية وغيكون فيه كلشي. donc هذا هو اللي غندي معايا la maternité ولا غنبقى ندي معايا شي خريجة غير هنايا، وهذا هو اللي غيكون un sac à langer. راه كيهز بزاف، واخا كيبان صغير vraiment تيهز بزاف. شفتو عند وحده في تيك توك وتقتنعت، قلت وقيلا هذا هو اللي غيكون sac à langer ديالي، donc اختاريت هذا. ثاني حاجة غنحتاجوها للخروج، وهي اهم حاجة surtout ملي كيخرج bébé من السبيطار، هو ال cosy و la poussette. وانا حرت ما بين جوج ديال les marques، كاين واحد la marque سميتها نونا واقيلا و سيبكس. سيبكس هي اللي كيهضروا عليها بزاف، d'ailleurs راها وصلتني commande ديال سيبكس، وسيبكس حتى هي فيها بزاف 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 بزاف. خديت هاد le duo هذا اللي كيجي فيه le cosy و la poussette. ما خديتش la nacelle حيتاش كنشوف بلي la nacelle ما غاديش تصلاح. ال cosy اللي خديت Cloud T، mais كاين Cloud G و Cloud T. Cloud T. كيت allonge على الكوزي، كيتحل بزاف، يعني تقريبا كيولي بحال nacelle. La nacelle ديك 3 شهور الاولى اللي كنحتاجوها، من بعد ما كنحتاجوهاش. المهم انا ما شريتهاش، كنقول الا شريتها غادي تاخذ لي غير البلاصة وفي نفس الوقت دغيا يكبر عليها وغاليه. بالنسبة la référence ديال la poussette، خديت Melio Carbone. علاش؟ كنت حرت ما بين باليوس، ولكن باليوس كيقولوا لها ثقيلة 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 بزاف، فيها 12 كيلو. كاينه Twist Plus، شي حاجة Twist Plus، هذه خفيفه، اخف وحده فيهم واصغر وحده فيهم، ما كتشدش البلاصة بزاف، وتقريبا الاثمنه تقريبا بحال بحال. حتى لاخر لحظة ودرتها في le panier. كنت غادي ن commander ديال Twist Plus، واقيلا سميتها Twist Plus، المهم غنكتبها لكم هنايا. غير جيت ن commander ها من Babylux. البنات اللي ساكنين في اوروبا commandé وها من Babylux حسن، كتوصل لكم دغيا. وبما ان كان فيها ال solde، كانت en rupture de stock، وانا نقول الا جيت ناخذها شحال ديال الوقت غادي تاخذ؟ المهم هما غادي يصيفطوها من هنا 3 semaines، وانا en général ملي تيقولوا 3 سمان تقدر تزيد سيمانه، تقدر تزيد حتى لشهر كاع، ويقدر في ديك الوقيته ما تعرف تقدر تجي ولاده في اي لحظه. قلت ما ناخذش le risque. كما قلت لكم الفرق غير des détails اللي ماشي مهمين بزاف. صافي، ما كانتش الاخرى والاخرى كانت disponible، واخا شوية زيد عليها في الثمن، وانا ناخذ Melio Carbone. اهم حاجة كانت عندي هي ما تاخذش بزاف د البلاصة في ال coffre، ومنين نكون بوحديتي دغيا تطوى، ومنين نجي نهزها تكون خفيفه، يعني فيها 6 كيلو maximum فيهم بجوج. بالنسبة لداكشي اللي غادي نحتاج في الرضاعة ليا انا وليه هو، surtout انا مازال ما خديت حتى شي حاجة ليا. داكشي اللي غادي نحتاج بالنسبة ليه هو، خديت غير ال biberon، وانا نقول علاش لا ما نديرش لكم partie 2 خاصة غير ب l'allaitement وداكشي اللي غندي معايا l'hôpital، داكشي كامل اللي غنحتاج. المهم la liste ديالي هي هذه، الا بغيتو نتوما ت inspirer او من la liste باش ما تسناوش الفيديو حتى توصل. هذا الفيديو غادي نديرها لكم غير باش تشوفوا داكشي اللي خديت ولا les marques اللي خديت، ولكن la liste هي اللي مهمة بالنسبة لكم نتوما. يعني الا screenيتو la liste غادي تلقاو كاع داكشي اللي غادي تحتاجوا بلا ما تفكروا شنو خاصني شنو خاصني شنو خاصني، تلقاو كلشي هنايا. كنفضل ندير لكم partie 2 حيت déjà كنشوف بلي الفيديو تقدر تكون طويلة بزاف، وانا ما باغاش نفوت 40 دقيقه، 30 دقيقه. لحد الساعة اللي هو شريت غير الرضاعه، tétine. غادي ندخلها لكم في la catégorie ديال داكشي اللي غادي نحتاج حتى انا، وتكون فيديو خاصة غير ب l'allaitement، ونعطيكم حتى معلومات ديال داكشي اللي استفدت من les podcasts اللي تفرجت فيهم، وكيفاش ناوية ندير، كيفاش ولا كنت حتى انا محتاجه معلومات، وتخليهم لي حتى نتوما في les commentaires. Donc نتلاقاو في la partie 2 بالنسبة لداكشي اللي غادي نحتاج في l'allaitement. وانا غادي نحبس la vidéo هنايا باش نمشي ندير ليها المونتاج. J'ai trop hâte باش ندير المونتاج باش نشوف واش نسيت شي حاجة ولا قلت لكم كلشي. ما كرهتش حتى نتوما تشاركوا معايا فين وصلتوا في التوجات ديالكم. غادي نقرا les commentaires كاملين وغنجاوب عليهم كاملين، ومن هنا لتما غادي نقول لكم بسلامه ونشوفكم فيديو الجاي. Bye bye.